يا يا غريب يا غريب مظلوم كربلاء يا أبو علي، نفسي على زفراتها محبوسة، يا ليتها خرجت مع الزفرات. لا خير بعدك في الحياة، وإنما أبكي مخافة أن تطول حياتي. لكل اجتماع من خليلين فرقة، وكل الذي دون الفراق قليل، وإن افتقادي فاطما بعد أحمد دليل على أن لا يدوم خليل. وصيتني وأنا صبرت واستغضموني، ولزمت بيتي يا رسول الله ولفوني، وديك الوديعة ما رعوها ولببوني، وأنا وحيد ولا شفت لي منهم أنصار. يا سيد الكون الوصية ما رعوها، هجم والدار على البتول وروعوها، طلعت تدافعهم وبالباب عصروها، وتكسرت الأضلاع منها وصار مصر. عاشت عقب فرقاك مهضومة وذليلة، من كثر تلوية عالرجل صارت عليلة. شحتيش عجد من مصايبها الجليلة، كل ما شفتها الحال قلبي يشتعل. وأعظم علي يوم في الحجرة لفتني، تصيح النهب مني فداك وسودمتني. ظلت نحوم من بكاها ذوبتني، لولا الوصية والقضى صارت لها أخبار. يا واحد إذا أعطاك أمانة يا حبيبي ترجع الأمانة سليمة لولا. أمير المؤمنين رجع الزهرة على أي حالة، أرجعها ملطومة عينها مكسرة أضلاعها مسقط جنينها. سلمت أمري وكسرة وضلوع الودي، سلمت أمري وكسرة وضلوع الودي. ضعنا عقب عينك يا ابو ابراهيم، جاروا علينا يا وضيقوا بينا الوسيس، بس غبت عنا الكل علينا تجسر وجاه. سنها سنها الزهرة ما بسم بالدهار، سنها ومنه اللي عليها هاوي، سنها قضت ما بلغ للعشرين، سنها دفنها بليل حماي الحمية، يا دفنها بليل حماية. يا
بنت من أم من حليلة من ويل لمن سن ظلمها وأذاها يا الله بزهراء وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها ارحمنا وارحم موتانا موتى المؤمنين والمؤمنان ارحم من اجتمعنا لسببها وقرأنا الفاتحة لأجلها السعيدة المتوفى جافي الأرض عن جنبيها أصعد بروحها إليك اجعل في قبرها الضياء والنور والفسحة والسرور انقلها من ضيق اللحود إلى سعة الدور والقصور ما تذكى اللهم به من عمل صالح فزد اللهم في حسناتها وما تذكى اللهم به من عمل سيء فاغفر لها ولنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات واحشرنا وإياها في زمرة محمد المصطفى وآله النجبة واخلف على أهلها وعقبها في الغابرين وعندك نحتسبها يا رب العالمين لروحها وأرواح المؤمنين والمؤمنات رحم الله من يقرأ الفاتحة.